وتطلع على البحر على طول يا ستي. طب يلا يا خديجة دلوقتي فك الحاجة وشيلي اللحمة والفراخ في التلاجة. طب والسندوتشات دي يا ستي اوديها فين؟ اديها للبواب. بس يا ستي ما هي يعني خديجة اعملي اللي بقولك عليه بالظبط. طيب. هو البيه راح فين؟ دخل ينام، تعبان يا عيني من السواقة. طب اسمعي وردي عليه الباب لغاية ما نخلص. حاضر من عينيا الاتنين. مام انا ويسرا وفاتن هناخد الاوضه اللي هناك. ما دي حلوة وبتطل على البحر. لا هناك احسن يا ماما علشان ناخد حريتنا. ايه اللي تشوفوه؟ طيب ودي الشنطه دي هناك يا خدوجه. حاضر يا ستي، حاضر من عينيا.